مو حابب إنك تقلي شي يعني؟ رح نحل هالموضوع، لا تاكلي هم، تمام؟ رح نتجاوز هالموضوع سوا. إلا خلينا ما نضيع وقت.